بسم الله الرحمن الرحيم. باهي تو باش نبداو ريفيزيون بروغراماسيون ماشين. بالنسبه للكور باش نريفز من الكور نتاع البروفنا، اما ما عملتش عليه تظل حق الماتير، دونك باش كاين ريفيزيون مع بعض. بروغراماسيون ماشين انتروداكسيون، لهنا يحكي كيفاش بروغرام سي هكا يكتبو لوتيليزاتور عادي، يعمل له كومبيلاسيون ولا اسامبلور، صارت له كومبيلاسيون ولا اسامبلور، ومن الاسامبلور ولا بينير وتشارجا في الميموار باش ولا يخدم. قالك un programme est un ensemble d'instructions exécutées dans un ordre bien déterminé. هو les instructions معروفين exécutées به dans un ordre. هم كلمة اش معناه؟ معناتها راهو مش exécution تصير execute l'instruction هذه ومن بعد هذه ومن بعد هذه ومن بعد هذه، مش مثلا يمشي للأولاني ومن بعد يمشي للأخراني ولا من الأخر للفوق ولا حكاية، بالترتيب يخدم. به un programme exécuté par un processeur machine. processeur هذه حاجة تصنع هي اللي تتولى بأنها تعمل l'exécution تاع البروغرام هذاك. به un programme est généralement écrit dans un langage évolué Pascal, C, Python اللي هو généralement يكتبوا لي بروغرام هكاك ومن بعد يصير هذوما لي زيتاب هذوما الكل، معناتها خاطر لي لونغاج ايفوليو يكونوا اقرب للانسان، دونك سهل انه يفهمهم وينجم يكتب. باغ كونطخ كل ما تقرب للماشين تولي تصعب الحكايه، دونك ما تنجمش تخدم حاجه بالبينير، صعيب على الاخر. لاسامبلور ديجا باش نقراوه توا كيسح شويه بارابور لي لونغاج ايفوليو العاديين. جوست هذا ما حكيناش عليه اللي هي بارتي سوفتوير. هو ان فيت البي سي نتاعنا فيه دو بارتي، الهاردوير والسوفتوير. الهاردوير هو القطايع وكل حاجه هذوكم، والسوفتوير هو تو سكي لوجيك. باهي في البارتي سوفتوير مثلا في البي سي العادي يبدا عندنا سيستم ديكسبلوطاسيون هو اللي يتولها بالماتريو، كيفاش يشارجيهم، كيفاش ينيسياليزيهم، كيفاش هو اللي ينظم نقولوا نحن. وعندك انت مثلا ابليكاسيون نيتسكيب هذا ظهر لي نافيغاتور حاجه هكايا. ان توكا عندك الابليكاسيون اللي تصنعها ولا اللي هو، وعندك اسامبلور وكومبيلاتور اللي هما باش نجم نقولوا نحن كي تكتب الكود نتاعك تستعملهم باش انهم هما يوليو ماشي، اللي هما الكومبيلاتور. دونك انت كي تكتب الكود نتاعك هذا بار اكزامبل تعدى بالكومبيلاتور اللي هو باش يكومبيلي لك الكود نتاعك اللي هو يكون باللونغاج ايفولوي. ومن بعدك الكود هذاك بون فما شكون اللي يتكومبيلا ديريكتومون في بالي يتعدى بينير، وفما شكون يتعدى فما دي زيتاب سولون لونغاج دو بروغراماسيون. مثلا في السي في بالي يتعدى بوين او بي جي حاجه هكايا، حاجه قريبه للاسامبلور، ومن بعدك باش يولي كود بينير. ان توكا ما نركزوش برشا في التفاصيل. قلنا un programme est généralement écrit dans un langage évolué. Les instructions qui construisent un programme peuvent être classifiées en 4 catégories. لأن شنية حاجة مهمة على الآخر إنه يفسرها الحكاية ذي، خاطر ديجا في بالي الكور متاعو مقسم على les 4 catégories des instructions هذوما. به قالك les instructions d'affectation ou de transfert. يعني علاش حطها هو بدا كاتيجوري؟ تو نحن مثلا في اللونجاجات العاديين جوست عندنا لافيكتاسيون عاديه اللي هي ايجال ولا حكيك فيك. مي باغ كونطخ في بالي فما زوز انستركسيونات في الاسامبلور اللي هي شارجمون من ميموار ولا تافكتي حاجه في الميموار، الحاجات هذوك معناتها لي ترانسفير. دونك هذاك علاش حطهم بيدهم في كاتيجوري وحدهم. les instructions d'affectation de transfert me permettent de faire le transfert de données بين الميموار بين الميموار اللي هي الرامة والutilisateur حاجة هيك. تنشوفوا تنزلوا نفهموا أكثر البارتي هذه. به les instructions arithmétiques et logiques، arithmétique le plus والموا والفوا والديفيزيون، واللوجيك الاي والاو والار والحاجة هذوك. به les instructions de contrôle، branchement conditionnel، inconditionnel et appel de procédure. بالنسبة للكونترول هذاك فيهم les conditions if branchement conditionnel. الانكونديسيونيل في بالي هما كالوايل ولا الدو معناتها هذوكم. ولي زابيل دو بروسيدور انك تصنع فونكسيون جوست وقت اللي تحب تستعملها دونك تعمل لها ابيلها ديريكتومون. بون هالحاجات هذوما سهلين يمكن شيء في الكتيبه نتاعهم بالنسبه للونغاج كيف الباسكال ولا السي ولا البايثون ولا اللي هو. بار كونتر في الاسامبلور فهم شويه تركيز.
ولي زانستركسيون دونطري دو سورتي اللي هما لافيشاج وانك تقرا حاجه من الكلافيي ولا حاجه هذوك. به بالنسبه للبروغراماسيون ماشين قالك ستركتور اون كوش دو لورديناتور. شنو يحب يقول لهنا؟ قال لك لانستركسيون لونغاج ايفولوي اللي هي ريزولتا غوسوا نعرفش فاريابل ان بلس فاريابل 2 اللي هو هذه لانستركسيون لونغاج ايفولوي. مثلا في اللونغاج اسامبلور شو كيفاش تكتب تولي 3 انستركسيون، شنو تكتب هذه في ستارت في الاسامبلور تولي 3 حاجه من النوع هذا. به هذوما هما اللي في بالي زانستركسيون تاع لافيكتاسيون ترانسفور لود و ستور حاجه هكايا. ان توكا تنشوفوه من بعد في الكود ماشين دي زيرو دي زان لا في الادريس اف 5 هاكا حط لي 1 بهذوما في بالي بالاكزاديسيمال راه. ان توكا ومن بعديك لاديسيون باش تحط لهنا وحاجه من النوع هذا. المهم هذا كود ماشين كيفاش باش يكون معناتها هذوما على فكره هذا التابلو تلقاوه في الرام مقسوم على دو بارتي الادريس وشنو هي الفالور نتاع كل كاز هو الرام منش تتكون من انصومبل دي كاز ميموار. كل كاز ميموار عندها الادريس نتاعها وعندها اسباس نتاع ستوكاج اللي تحط فيها انت الانفورماسيون اللي حاجتك بها. باهي عندك الميكرو بروسيسور زاد والميموار لهنا حكي هبط للكوتي ماتيريال اللي هما ميكرو بروسيسور والميموار ولا الرام الميكرو بروغرام واليو ام ال يو ال لونيتي اريثميتيك لوجيك اللي تهتم بعملين لي زوبيراسيون نتاع لاديسيون ولا الاو والاي وكل حاجه ذوكم معناتها اريثميتيك اي لوجيك يونيتي اريثميتيك اي لوجيك. باهي ولي ريجستر هذوما نقولوا نحنا كيف نفهموهم كاينهم في كيف عندنا في اللونغاج دو بروغراماسيون العاديين باسكال ولا سي ولا بايثون اللي هما النوسيون تاع الفاريابل هما عندهم في الاسامبلور نوسيون تاع ريجستر. علاش نقول قايل بدلوها اسمها ريجستر وكل شيء نورمالمون خاطر لي ريجستر راهم ليميتي ما عندكش حق ديكلاري انفينيمون معناتها لي ريجستر شاسمه لي فاريابل نتاعك ولا لي ريجستر ما عندكش انفينيتي نتاع دي ريجستر عندك دي نومبر معينين ما لازمكش عندكش حق تتجاوز فيهم. ولي ريجستر مش الكل كيف فما دي ريجستر اللي عندهم كالكو زوبسيون زايدين على لي زوتر ريجستر نورمال. باهي نتعدى بروغراماسيون ماشين. به سي بي يو ولا البروسيسور اللي قال لك راهو عنده يونيتي دو كونترول يونيتي اريثميتيك لوجيك ولي ريجستر. باهي البوس انترن هذوما عباره على خيوط في بالي. اليونيتي دو كونترول شنو هي الرول نتاعها؟ في بالي هي اللي تعمل لك جيستيون بين لي زانفورماسيون باش تعدهم لليونيتي اريثميتيك لوجيك وباش تمشي تعدهم للريجستر ستوكاج بين لي ريجستر واليونيتي اريثميتيك لوجيك. في بالي اليونيتي دو كونترول هي تكونترولي الحكايه هذيك معناتها تشوف كيف فما حاجه سافا با ولا هي اللي تنظم الامور هذيك معناتها كاين كيف في السيركولاسيون تلقى شكون هكايا تلقى الحاكم يجي هو ينظم الكياسات ويسلكهم حاجه من النوع هذا. المهم به قالك لهنا شيمان دي دوني ميموار برينسيبال الديسك لهنا هذايا الفرق بين الميموار الرام والديسك انه الرام لهنا اول حاجه بلو رابيد كو لو ديسك اسرع من الديسك. والحاجه الثانيه انه الرام اول ما تقص البي سي نتاعك تتفسخ بكلها معناها ما اللي هي يسميوها فولاتيل ولا شنيا. باغ كونطخ ديسك اللي هو نحطو فيه جينيرالمون دي فيشي وكل شيء لكن نون فولاتيل معناتها حتى كي قصيت البي سي على الكورون يبقاو لي دوني نتاعك انجستري في الديسك هذاك. باهي لونيتي دونطري سورتي ليكرون والكلافيي. باهي لي بوست اكسترن عندنا لي بوست دو دوني لي بوست دادريس لي بوست دو كوموند ما نعرفهمش شنيا ان توكا مانيش باش نركزوا عليهم برشا خاطر في بالي ما حكيش عليهم برشا. باهي برينسيپ جينيرال دو ليكزيكسيون قال لك هو شنو يصير اول حكايه قبل ليتاب هذه الساعه. هو انت اول ما تلانسي بروجرام تاعك اللي يصير هو انه يتشارج بكل وكل لي انستركسيون هذوك اللي شفناهم يتشارجوا في الرام يتشارجوا في الرام ويبداو باش يبدا تصير ليكزيكسيون. شدوها الانفورماسيون هذه مهمه على الاخر يتشارجوا في الرام ومن بعد باش تصير ليكزيكسيون. باهي عندك
كي تجي باش تصير ليكزيكسيون مش قلنا نحن اول ديابو كفاس لوردر. دوك هو اول حاجه باش يقرا الانستركسيون لوناني بالكل. هو ان فيت شنو باش يعمل كي باش يقراها يمشي عداها لونيتي دو كونترول. باهي هالونيتي دو كونترول هذيك باش تمشي ديكوديها. واش قال لك لهنا décodage de l'instruction et chargement des opérandes. باش تمشي ديكودي لي انستركسيون هذوك وتشوف شنو تسحق بالضبط. مثلا ما نعرفش باش تسحق دو بارامتر ولا حكايه كيف هكا. دونك تمشي هي ديكوديها. مثلا تلقاها اديسيون مش معناتها باش تزيد عدد وعدد. مثلا كان لقيتها انستركسيون تاع نون فونكسيون نون لوجيك. دونك باش تسحق كان اوبيراند واحد برك. دونك هي l'unité de contrôle تمشي ترجع تطلب الميموار اسمع شارجي لك البارامتر الفلانيه ولا حكي هذوك كي باش تشارجيو باش يتحطوا في لي ريجستر باش يتخزنوا. مش قلنا لي ريجستر ما تدخلش عليهم شبه هكا الفاريابل. به ان بعد عندك principe général d'exécution. Troisième étape, exécution de l'instruction et modifier la copie locale des données. Donc هما هكاك توا شارجينا les opérandes وعرفنا شنو هي التيب نتاع لوبيراسيون شنو باش تكون. دونك من غاديك لو ريجستر باش يمشي يبعث لي زوبيروند نتاعو للونيتي اريثميتيك لوجيك. لونيتي اريثميتيك لوجيك قلنا اللي هي راهي باش تخدم لي زوبيراسيون كو سوا اديسيون سوستراكسيون ملتيبليكاسيون بالنسبه للاريثميتيك واللوجيك اند اور اي اللي هو. دونك هذيك هي الرول نتاع لونيتي اريثميتيك لوجيك. دونك تعمل هي لي انستركسيون هذوك الكل ومن بعد كي باش تخزنهم في لي ريجستر كان عندنا دي موديفيكاسيون في دي ريجستر معينين. Donc, troisième étape, exécution de l'instruction et modification de la copie locale des données. Et بعد ranger les résultats en mémoire. بالطبيعة أنت إذا كان عندك لهنا تنساو واش راهو هذايا فازة نتاع انستركسيون واحدة برك. هذايا الإكزيكسيون صارت نتاع انستركسيون واحدة برك. دونك من بعد l'unité de contrôle تمشي تقول باش تشارجي راني باش نخزن الريزولتا في الميموار باش نقول له اللي هي الرام باش نحط الفالورات جدد ولا حكايه كان اديسيون. دونك باش تحط السم نتاعهم قداش تطلع في اوبيراند معين. بالطبيعه الريجستر هنا خاطر كي انت باش تخدم لاديسيون باغ اكزومبل باش تمشي تخزنها في ريجستر واحد برك ريجستر تاع الريزولتا. دونك هي باش تمشي تاخذ الانفورماسيون هذيك باش تعطيها غاديك هذه اون جينيرال. ranger les résultats en mémoire. Passer à la prochaine instruction. بالطبيعة قلنا نحن les instructions selon l'ordre كانت l'exécution تاع l'instruction الأولانية ديريكت تاع السطر الثاني يكزيكوتي l'instruction seconde. وهكا كالوين يوفى البروغرام تاعنا الكل. باهي قالك programmation machine description matérielle d'un microprocesseur. Un microprocesseur se présente sous la forme d'un circuit intégré muni d'un nombre généralement important de broches. Exemple, Intel 8085, 8086, Zilog Z80, 40 broches. شنو هي حكاية البروش هذه؟ البروش هذه en fait peak بيك ليه بيك إلكترونيك. هاي أكل هذي ناخذ التصوير هذي مثلا أكل فازة هذي الساق هذي هاي الساق هذي تسمى دي بروش. واضح هذوما لي بروش هما عباره على دي زونطري وعلى دي سورتي. معناتها انت مثلا تدخل اذا كان باغ اكزومبل اديسيون نقولوا نحن دخلت الاديسيون ا بي باش تزيد الا والبي باش تحط ريزولتا في السي باغ اكزومبل. دونك تعدي الا في البروش هذايا ومن بعد تعدي البي في البروش هذايا يصير هو لهنا اكل اليونيتي اريثميتيك لوجيك اللغه هذيك كلها وتخرج الريزولتا على البروش هذاك تخرج لك. انا بيسك نحن رانا نحكيو على بينير معناتها اذا كان دخلت دونك لهنا باش تخرج لك زيرو باغ اكزومبل حاجه هكا مثلا. به نرجع لاني قال لك اللي هما فيهم 40 بروش. به دي اي بي دوال انلاين باكج موتوريلا بالطبيعه هذوما برشا فازات هذوما يصلحوا سورتو في لومباركي معناها
technologie de fabrication NMOS, PMOS ou CMOS, on peut représenter un microprocesseur par son schéma fonctionnel. عندك microprocesseur, l'horloge هذا كيف السيركوي لوجيك اذا كان اي نورمالمون توا قريتو نورمالمون سيركوي لوجيك فاصل l'horloge به الريزيت اليمونتاسيون بالطبيعه ماهوش باش يخدم وحده هو لازم تكون تعطيه كورون معناتها تعديله الضوء باهي لي زامبيت بيوس دادريس بون انت ولا اركتيكتور نتاع كل ميكرو بروسيسور عندك سينيو دو كوموند سور ميكرو بروسيسور لي بيوس دادريس بيوس دو دوني اي دي بيوس دو كوموند هذوما ديجا حكينا عليهم راهو بكري يلا les bus externes les bus de données bus d'adresse ou les bus de commande نرجع هذا سميناه description matérielle d'un microprocesseur le chemin des données chemin de données هذا حكينا عليه هنا هاو باش يبدا توا نورمالمون هو شنو يعمل حكي على شنو الميكروبروسيسور دونك مشي يحكي على لي بوس هذوم تو باش يمشي يركز على البارتي هذيا الشيمان دي دوني لهنا باش يمشي يركز فيه الشيمان دي دوني قال لك regroupe les circuits qui assurent les traitements nécessaires à l'exécution des instructions exécute les instructions issues de séquenceurs de UC ولا هذه نورمالمون UC معناتها ما نعرفش الله اعلم en tout cas UC ديجا شفنا هذا هنا هكا UC سلاش CPU هذاك البروسيسور نورمالمون ميكرو بروسيسور اما UC ما فهمتش معناه شو قصدوا بها بالضبط يعني en tout cas عندنا l'unité arithmétique logique قلنا UAL اللي هي باش تعمل لي زوبيراسيون regroupe les circuits qui assurent les fonctions logiques et arithmétiques de base ال A وال O وال A de sus l'addition soustraction multiplication division هذوك بالنسبة للاريثميتيك وبالنسبة للوجيك ال A وال O وال NAND والNOR والحاجة من نوع هذوك به un ensemble de registres قال لك le microprocesseur وهذا مهم على الاخر خاطر نحنا في الاسامبلور نقراو في الميكروبروسيسور 8086 قال لك contient 14 registres répartis en 4 groupes هذا تكتب donc عندي أنا 14 registres في الميكروبروسيسور 8086 répartis باش نقسمهم على أساس 4 جروبات قال لك les registres de données généraux هو registre تاع دي données généraux les registres de segments تنزيد نثبتوا فيه شنو الحكايه نتاعها بالضبط registre d'index de déplacement de pointeur d'offset ولا اللي هو عندك registre des indicateurs d'état flag exception و drapeau ولا شنو هذا تنثبتوا فيهم الكل مهم على الاخر الكلام هذا به دونك لاني حكي لنا اللي راهو باش نلقاو في هذا يو سي ولا سي بي يو ولا اللي هو باش نلقاو لونيتي اريثميتيك لوجيك اللي فيها لي سيركوي بالطبيعه هما حاجه تبع سيركوي لوجيك كيفاش تعمل اديسيون سوستراكسيون كال اي والاو وكالجو هذاك الكل هذوك كلهم دي سيركوي اللي ملمومين في يونيتي اسمها يونيتي اريثميتيك لوجيك وعندنا ان انسامبل دو ريجستر اللي هما قلنا عباره على تقولش عليهم كاينهم دي فاريابل قال لك راهم هما في الميكرو بروسيسور 8086 عندنا 14 ريجستر قسمناهم على 4 جروبات اللي هما لي ريجستر من الاربع انواع هذوما به نورمالمون تو باش يفسر لنا شنو هما لي ريجستر ولا باليونيتي دو كونترول تو باش يركز اكثر على اليونيتي دو كونترول باش يفسر شنو هي الرول نتاعها نورمالمون l'unité de commande élabore tous les ordres pour assurer le transfert des données. عنده قواعد معينين باش يعدي بهم les informations من unité l'unité ولا اللي هو l'unité de commande ولا de contrôle هي التي تعتني بهذا الأمر. Les commandes sont synchronisées avec le signal d'horloge.
بالطبيعة مش هكاك مخلبصة الدنيا، كل شيء منظم. قل astuce ولا assure de recherche lecture de l'instruction et des données à partir de la mémoire. تشارجي ميموار من عند الميموار مثلا. كي تتفكروا كفاست ليتاب هذيا كيفاش لونيتي دو كونترول مشات اخذت انفورماسيون الا شارجيت والا صبت، ما اخذت لي انفورماسيون ولا صبتها في الميموار. ب donc recharge lecture de l'instruction et de données à partir de la mémoire. le décodage de l'instruction كيف ما قلنا نحن راهو كي شارجينا الانستركسيون من عند الميموار شنو هي لونيتي دو كوموند مشات عملت décodage de l'instruction باش عرفت لي باش تحق deux opérateurs ولا حكايه من نوع هذي. ب envoie de signaux de commande nécessaires pour l'exécution de l'instruction ou prépare l'instruction suivante. oui شفتوا مثلا لهنا هي ديجا كي يبدا عندها ديجا قاعده تحضر تخدم الانستركسيون، قاعده تخدم في الانستركسيون الاولانيه ديجا تكون قاريه حسابها اللي هي راه باش تعدل الانستركسيون سويفونت معين باش من بعد تتجاوب ديريكتومون. به خليك هذا لونيتي دو كوموند، هذا لورلوج كما قلنا راهي الامور منظمه. شاك فرون دورلوج باش تعمل ستيب جديده معناها. عندك commande synchronisée avec le signal d'horloge constitue l'horloge قال لك شنو هي الوظيفه نتاعو. permet la synchronisation des éléments et des événements et décodeur détermine les opérations à exécuter en fonction de code et l'exécution et séquenceur il organise synchronise l'exécution des instructions selon le rythme de l'horloge. il génère les signaux nécessaires pour exécuter une instruction. utilise registre d'adresse contient l'adresse de la donnée à lire ou à écrire en mémoire. هذاك شنو الوظيفه نتاع الregistre d'adresse. les registres de données contient temporairement le données lu ou à écrire en mémoire. شو هذه registre d'adresse نجم تقربها الفكره اللي كاين يدخلش عليها كاين بوينتور. هذاك البوينتور هذاك الفسي هي تحسها هكاك عاتيك ال variable de type pointeur تدخلش عليها هي registre d'adresse حكايه من نوع هذا. به les registres de données contient temporairement la donnée lue ou à écrire en mémoire. عندك le registre d'instruction RI permet de le registre d'instruction RI. oui حاجه مهمه على الاخر هذه الوظيفه نتاع registre RI permet de stocker l'instruction qui doit être exécutée. تقيد فيه l'instruction اللي supposé باش تتخدم qui doit être exécutée. به والcompteur programme CP هذايا هو عبارة على registre qui stocke l'adresse de la prochaine instruction à exécuter. كيف ما قلنا نحن ما يبقاش هو ضربتين والله مشيت نجيب في الانستركسيون سويفونت ومن بعد ليه عنده ريجستر يقيد فيه الانستركسيون سويفونت. اذا كان كملت الانستركسيون هذه ديريكت كيف ما قلنا لورلوج فيسع معناتها كل حاجه عملها سينكرونيزي. المشي والجاي هذاك ياكل برشا وقت وما يساعدوش. به ريجستر داتا فلاك عندنا ريجستر داتا. به تم زاد ريجستر دي انديكاتور حسب ما فهمت ان توكا. به نتعدى لهنا راهم تنساوش اللي نفسروا فيه هذا كله هو هذا unité de contrôle اللي نحكيه تو نحن شدينا ركزنا في الunité de contrôle نفسروا فيه. به توا الunité de contrôle شوش فهم دخل بيزيد برش. عندك horloge séquenceur microcode pointeur d'instruction. لأن en principe باش يقولك شنو هي l'instruction اللي انت تلقى باش تكزيكوتيها نورمالمون هكا pointeur d'exécution en tout cas نورمالمون شنو هي l'instruction باش تمشي تكزيكوتيها. bus d'adresse هو à partir de pointeur de l'instruction يمشي هو شنو هي الثنيه اللي باش يمشي فيها باش يمشي كالبوس نتاع الادريس. ما قلنا نحن عندنا 3 تيب دو بوس باش يمشي في ثنيه البوس دادريس باش يمشي للميموار باش ينجم يشارجي اي لانستركسيون اللي دادريس الموجوده في البوينتور دانستركسيون اون برانسيب مش متاكد اما نورمالمون
اللي هو الregistre d'instruction RI. Normalement هكاك pointeur d'instruction oui. B عندك البوس de commande lire la mémoire. ما فهمتش شو يقصد بها الحق. بوس de commande lire la mémoire. B والبوس de données لاني حب به شو لاني هاكم لي 3 بوس استعملناهم مثلا البوس دادريس باش نجمنا نبوانتيو على الانستركسيون اللي حاجتنا باش نقراوها ولاني بوس دو كوموند ليغ لا ميموار استعملنا الثنيه بوس هو البوس راهو عباره على خيوط راه هذيك هي الحكايه ما جوست هما قسمهم لثلاثه هكا باش تولي منظم الامور وكا نصور هكا باهي هذه الميموار خذينا منها الانستركسيون نتاع الادريس الفلانيه وخذينا لاكسي يمكنش نتاع ان نقراو الانستركسيون هذيك دونك قريناها عدينا الدوني نتاعنا البوس دو دوني عديناها الريجستر دانستركسيون لحظه الريجستر دانستركسيون اللي هي الار اي فريمون انا غلط بكري دونك ريجستر دادريس à lire normalement le registre d'adresse يقصد pointeur d'instruction بين المهم registre d'instruction اللي هو ال RI تتخزن فيه الانستركسيون اللي باش يكزيكوتيوها تمشي يصير لها ديكوداج فرما مع السيكونسور ما نعرفش ندخلهم هذوما ومن بعد ما يصير لها ديكوداج باش نمشي نعملوا الاكزيكسيون نتاعها ما نركزوش برشا في الحكايات هذوما خاطر ماهمش هذوما الاهم باهي analyse RTL register transfer level un processeur suite de transfert entre registres en synchronisme avec l'horloge ou un registre élément de base de la mémorisation de l'information registre de n bits بالطبيعة هو راهو هذايا الريجستر هو باش يخزن انا تظهر لي هكا تظهر لي الريجستر عبارة على باسكول معناه نعرفش بون ماهيش باسكول مي انسامبل دو باسكول خاطر الاوردر انت سيوش لوبجيكتيف تاع الباسكول زاد انه تعمل ميموريزاسيون دونك يمكن مش متاكد مي نورمالمون هكاك هذا المعنى يعني transfert d'informations entre les registres لهنا نحكيو باهي transfert des informations entre les registres باهي عندك chemin entre registres bus direct la sortie d'un registre est directement reliée à l'entrée d'un autre ما تتعدى directement registre باهي l'activation de signal de chargement LRD provoque le transfert de la donnée de registre source RS dans le registre destination RD mais le RS صب في l'RD B chemin entre les registres تخوف التصوير هذا ملتيبليكسر حسيت روحي نقرا في سيركوي لوجيك بي ان توكا عنا ريجستر لهني فهمت شنيا لو ترانسفير ار اي ار جي نيسيت لو كوموند اي بعدنا من المشاكل اللي بعد بوس اونيك نون ملتيبليكسي هذوما شو الناس اللي نتاع لومباركي ينجموا يمكنش يفهموها اكثر معناه nécessite la commande ORJ pour mettre le contenu de RJ sur le bus ELRI pour transférer le contenu du bus dans le registre RI. Bon, كي فاز أيوة هذا مهم به exemple de multiplexeur simplifié هذا multiplexeur processeur يا ربي exemple d'un processeur simplifié به هذه تصويره هذه به هذه شنية هذه ميموار هذه
اللي فهمته انا انه الميموار هي هذه به، وهذايا الكل هو هذايا نقولوا نحن نورمالمون هكايا. ما هو حاب يقربهم من بعضهم باش يفسر فاز اي هاكا ديجا باش يعدي انستركسيون فازت من هذايا. باهي لا علينا جست نقراوه في ساعه ونشوفوا ليكزامبل شنو حاجته بالضبط. باهي ريجستر دادريس ار ا هذا قلنا اللي يحطوا فيه الانستركسيون تاعنا هاكا شفناهم في الديابوات اللي فاتوا كان ترجعوا لهم. باهي كونتور اوردينال سي او مش متاكد اما نورمالمون كونتور اوردينال هذايا يا اما سوا هو كونتور عادي والا ينجم يطلع زاد نتاع الانستركسيون سويفونت مش متاكد. ان توكا ريجستر دانستركسيون ار ا بلي نرجعوا لهم ار اي اللي هو ريجستر d'instruction RI compteur programme CP qui stocke l'adresse de la prochaine instruction exécutée. شفتوا l'adresse de la prochaine instruction exécutée تحط في CP اللي هو compteur programme. donc normalement الكونتور اوردينال هذا هو اللي تتحط فيه الانستركسيون سويفونت والريجستر دادريس هذا ما نعرفش شنو تصير فيه بالضبط شنو مي الانستركسيون الريجستر دانستركسيون ار اي نورمالمون اسمها ار اي خاطر ار ريجستر اي انستركسيون نورمالمون لاني ار اي مش لوجيك انه يحط دوبل ار ا لهنا. باهي ريجستر دانستركسيون نورمالمون باش يحط فيها الانستركسيون اللي هو تو باش يكزيكوتيه. باهي عندك لهنا اليونيتي دو كوموند اللي حكينا هي اللي باش تنظم الدنيا الكل وكريقه ذاك. هذه يونيتي اريثميتيك لوجيك ديما السامبول نتاعها يبدا هكايا. accumulateur registre de données registre des données les registres des données هذوما اللي هما اللي باش نحطوا فيهم لي شو اسمه ريزولتا حاجه من النوع هذا. ان توكا عندك لي بوس دادريس اذا كان باش نحكيو على دي ادريس بينه وبين الميموار واذا كان باش ناخذوا حاجه من عند الميموار هاكا عندنا البوس دي دوني. باهي هذا راهو سامبليفيي راهو. قال لك fonctionnement de l'unité de commande lors de l'exécution d'une instruction. Exemple, addition de deux entiers naturels sur 8 bits. على فكرة في بالي أنا لهني التايم تاع الكاس ظهر لي 8 بيت مش متأكد كالعادة ما في بالي هكايا حاجة هكايا. بهي لا ليسيون دو دو هذوما في بالي مقيدهم في الورقة متاعي بروغراماسيون ماشي فما عندي نوت له كاتب فيها الانفورماسيون هذوما تو نزيدو في الاخر بالكل تو نرجع نشوفوهم الحكايه. باي اديسيون دو دو انتيي ناتوريل سور 8 بيت. شحال عمل لهنا قالك كود اوبيراسيون ومن بعد يحط لادريس دوبيروند 1 لادريس دو اوبيروند 2 ولادريس ريزولتا. دونك هو بيسك لاني باش يعمل اديسيون نتاع شنو باش يهرب نتاع شنو باش يكون دو زونتيي وكا دو زونتيي هذوكم النتيجه نتاع السوم نتاعهم فين باش يحطها في ريجستر اخر. دونك قال لك الكود دوبيراسيون لهنا اللي هي عندنا في الكام تاعنا اللي هي لاديسيون باش يحطها في البروميير كاس في الميموار من بعد لوبيروند 1 يحطوا غاديك هاكا لونتي الاولاني ومن بعد لوبيروند 2 يحط فيه لونتي الثاني والريزولتا باش يحطها في لوبيروند 3 مفهومه نورمالمون. باهي opérande 1 opérande 2 résultat هذا apparemment حكيت بهم هكاك كمان l'essentiel هذا انا فهمناه. هاي اللي بعده باش يعمل exécution normalement fonction de l'unité de commande lors de l'exécution d'une instruction. donc شفتوا هذوما en principe هذوما des valeurs وهذوما les adresses نتاعهم. سي بون فهمتها انا. شو نرجع لهنا الديابو هذي لهناش قال لادريس دو لوبيرون نيميرو 1 كي تتفكروا حتى فك التصاور الاولانيين مش قلنا راهو هو بعد ما يشارجي الانستركسيون وديكوديها يمشي يرجع للميموار يجيب لي زوبيروند نتاعو شنو لي فالور اللي فيهم.
دونك هو لك الانستركسيون اللي شارجيها اول مره هذيك باش يلقى فيها الاربعه هذوما كهو، من بعد كي باش يديكوديها باش يلقى روحه يستحق في ثلاثه دو اوبيروند ومعهم فاريابل اخرى معناه. دونك هو عنده لي زادريس نتاعو يمشي يعاود يرجع للميموار باش ياخذ الفالور نتاعو. دونك شوش قال لك يعني لادريس دوبيروند 1 قال لك راهو هيك موجوده في الادريس اللي اسمها A0. وقلنا نحن كل الميموار مقسمة على دو بارتي فيها كل دي كاز انصومبل دي كاز كل كاز عندها ادريس. دوك يمشي لادريس A0 ويشوف الفالور اللي في وسطها هي الفالور نتاع الاوبيرونت اللي هي في الكام تاعنا 93 الفالور، والاوبيرونت A2 لهنا اللي هي F5 هاك الاوبيرونت A2 ذاك في ال A1. دونك يمشي هو باش يمشي يعمل لاديسيون نتاع هذوما لي دو فالور هذوما زوز اللي نورمالمون باش يتسجلوا في الA 2 اللي نورمالمون باش نحطوا لهنا نلقاو الريزولتا نتاعهم كات نورمالمون. ينجم يكون الريزولتا هذيا معناتها الميموار نتاعنا ليتا نتاعها قبل ما تصير ليكزيكسيون نتاع الانستركسيون نتاع لاديسيون. ينجم هذايا يكون بعد ما نعرفوش بالضبط حتى نشوف خاطر هو راهو لي كاز ميموار راهو عادي تلقى فيهم دي فالور كالكونك نتاع دوتر بروغرام قبل فاتو معناه. خاطر هو ريالمون حسب ما نعرف في الميموار راهو ما فماش هذايا فاست يفسخ يصفر لك الكاز ما يصفرهاش راه هذيك انت تحب تصفرها معناه. هذايا جوست نحطوه في بالنا خاطر دي جون بعد كي باش نخدموا لي بروغرام اسامبلور حطوا في بالنا اللي ديما راهو لازمنا نفرغوها الكاز نتاعنا خاطر تنجم تكون فيها دي فالور كالكونك. به لهنا شنو يعمل قال لك فونكسيونمون امشي للميموار قالوا له راهو باش نعملوا مشى الانستركسيون الاولانيه الكود اوبيراسيون شنو نوعها هي 02 هاي الميموار من الاخر هاي شو باهي شعمل هو بالضبط. باهي تعدى من هنا حط 04 هذه شنو حكيت هذاك الريجستر دو دوني هذاك الريزولتا الفينال من بعدنا منه بعد. باهي باش يمشي ل A2 ريجستر دو باهي لحظة باش ياخذ الانستركسيون هذي اخذاه باش يعرف روح باش يعمل اديسيون اما اديسيون تاع شنية اديسيون تاع 93 اللي هذا الموجودة فين في الA0. دونك باش يمشي يعمل اديسيون ما هو هكا يقرا من فوق وهو هابط شوف هذا يلقاه 93 يمشي يشارجها لهنا. دونك باش يمشي يعمل اديسيون امتاع اديسيون هايك قالوا راهي اديسيون امتاع 93 مع F5 برا عاد لو اشتوى على F5 فين حط بح فميش اي مش مشكلة. كونتور اوردينال اللي هاكا قيد معناتها فين باش توفى الانستركسيون نتاعو باش توفى في الاف في 03. دونك قيدها غاديكا 02 هاي الكود نتاع الاوبيراسيون. الA2 هي اخر انستركسيون باش يشوف الادريس نتاعها فيني اللي هي A2 هاي 04. اسمع ذيتا نشوفوهم بعديك حل يوتيوب شوف لوج على فونكسيونمون تاع يونيتي دو كوموند. توكا هذا كله كلام تيوريك ومنش باش تحققوه برشا معناتها من بعد. لي ميكرو انستركسيون ريلاتيف ا ليديسيون
تجاوزوا. لو ميكروبروسيسور 8086 باهي نحاولوا نكابتيو فيه لو ماكسيموم. هذا l'unité arithmétique logique. هذوما دي registres temporaires. البوس دي دوني interne مع لي registres. هذا البوس دو دوني interne هذاك اللي شفناه ديجا هاك في التصوير. هاو البوس interne بين لي registres و l'unité arithmétique et logique. واضح به. عنا لي registres. لي registres كيف ما قلنا فما في بلي 4 أنواع. لي registres généraux, les pointeurs et index ولا شنية. باهي شو هاد خنشوفو لي registres حسب ما هو موجود لهنا. بل تعرفش حاجات نعملو نرجعو لكي لي 4 types de registres خنمشي ونشوفوهم. خلينا نكتبهم في ورقة. عندك لي registres de données يلا نقص ونرجع. باهي رجعنا. قيت لي 4 types de registres وهنا تو باش نرجعوا لهم الساعة. التصويرة في نهاية. باهي شوش عندك لي registres de données généraux اللي هما هذوما الأربعة. AH شو اسمه AX BX CX DX هذوما هم. هو شنو الفكرة بالضبط؟ انه راهو ريجستر AX BX CX DX التايم تاعو ولا يهز 16 بيت. ما هما هاوكا في نفس الوقت اذا كان انت تحب تستعمل تاخذ الAX هذاك تقسمه على دو ريجستر سيباري كل ريجستر فيه 8 بيت. هاوكا الAH ومن بعد الAL BH BL CH CL DH هاي والDL لو. واضح؟ به هذوما لي registres de données généraux. به لي registres de segments اللي هما هذوما. عندنا نحن دي registres de segments. باش هما خلينا نحن يقول قايل شنية لي segments هذوما قداش عندنا من segments. عندنا 4 types de segments اللي هما شنية data segment و stack segment. CS الحق نسيتو والES نسيتو تنشوفهم من بعديك. ان توكا راهو عنا هذوكم راهم شو هما عبارة على لي سيغمون. شنو هما؟ نقولوا نحن شفت في الميموار مقسمة ل 4 بارتي. نقولوا نحن حاجة هكا انسامبل دو كاز خاصين بحاجات معينة دي زوبيراسيون معينين. مثلا كتشارجي تحط تشارجي انتي بروجرام مثلا يتسجلوا فيه سيغمون دو داتا بار اكزومبل هذا ولا كود سيجمنت ظهر السي ظهر لي كود سيجمنت معناه. دونك لي دوني نتاعك ما عندها شو كيفاش. ها باش نفسر. نقولوا نحن هذوما مش هاك ديجا هكا سبحان ربي جات وحدها سيجمون دو كود. الكود نتاعك تشارجيه مش قلنا اول ما تلانسي البروجرام نتاعك يتشارج في اسباس ميموار معين. هذاك يتشارج في السي اس اللي هو كود سيجمنت اللي هو هنا فين يتشارج الميموار نتاعك. جوست حتى كان باش يستحق هو في انستركسيون باش يحكي على دي دوني معينين جوست راهو يقول لك فين باش تلقاهم لي زادريس نتاع. معناتها انت كي تجي تقرا لهنا تمشي هذا يهزك فين يهزك للادريسه اللي موجود في الداتا سيجمنت. الداتا سيجمنت هذيا انسامبل نتاع دي كاز خاصين كان بالستوكاج نتاع لي دوني. من غادي تمشي تاخذ لي دوني والكود سيجمنت تلقى فيه لي انستركسيون تاعك شنو هما. باهي نرجع. باهي عندنا نحن راهو في الميكرو بروسيسور لهنا رانا نحكيو على لينيتي دانترفاس دي بوس. باهي عندنا زادا دي ريجستر دو سيغمون. عندنا ريجستر اسمه دي اس، ريجستر اسمه اس اس، ريجستر اسمه سي اس، ريجستر اسمه او اس.
باهي هذوما دي ريجيستر التايم متاعهم 16 بيت. بلغة البروغراماسيون عندنا 4 فاريابل. باهي لي ريجيستر هذوما همش جينيرو، ماهمش كيف لي ريجيستر هذوما اللي يجي يسجل فيهم، مي عندهم دي فونكسيوناليتي اخرين، دي زوبسيون زايدين على لي ريجيستر جينيرو العاديين، عندهم حاجات فونكسيوناليتي اخرين زايدين عليهم خير منهم معناها. باهي الاي بي بوينتور دانستركسيون اون برانسيب يقول لك راك انت فين فك هنا نورمالمون مش متاكد. نورمالمون يقول لك اللي انت مثلا لهنا ولا ما حكيناش عليه لهنا بوينتور. باهي البوينتور دانستركسيون يقول لك راك انت راك لهنا حاليا موجود في الانستركسيون هذه، حكايه هكا يعطيك الادريس نتاعها. باهي bus externe multiplexé, bus de contrôle. عندك les files d'attente des instructions, commande de l'unité d'exécution, des indicateurs. فازت. باهي شو اللي نتفكروا انا لهنا حكاية من النوع هذا. يقول لك راهو انت اذا كانك في وسط الميكرو بروسيسور راك تخدم على 16 بيت، واذا كانك خارج شاسمو الميكرو بروسيسور راك خمم راك باش تحكي على دي زادريس وكل شيء راك تحكي على 20 بيت. يقول القائل كيفاش نكونفيرتي ادريس من 16 بيت الى 20 بيت. هذايا هاتا نشوفوها نورمالمون بعد. باهي رول دو دو يونيتي. باش نحكيو تو على دو يونيتي هذي، لونيتي هذيا واليونيتي هذيا. قال لك rôle de 2 unités. Unité d'interface de bus. هي recherche les instructions en mémoire et les range dans le fil d'attente. هي تاخذ les instructions من الميموار وترتبهم. تاخذ les instructions من الميموار نتصور اترافير زاد بمساعدة le pointeur d'instruction وتحطهم في fil d'attente. en principe باش من بعد ما يبقاش هكا شاسمو باش يلقى روحو ديما الميكرو بروسيسور يلقى روحو ديما عنده الانستركسيون سويفونت، ما يبقاش يضيع في وقته يخدم في الخدمه هذه كل وحده من جديد معناها. دونك هاكا هذه اليونيتي دانترفاس دو بوس ولا شنية هي اللي تحضرك لي زانفورماسيون هذوك الكل ترتبهم له في فيل داتونت تقول له هم جايينك تفضل اخدم به. واليونيتي ديكزيكيوشن من اسمها تفهم لي الرول نتاع اكزيكوت لي انستركسيون كونتينو dans la file d'attente. Les deux unités fonctionnent simultanément, d'où une accélération de processus d'exécution d'un programme. Fonctionnement selon le principe de pipeline. Face le pipeline هذا وكل شيء نحكي نورمالمون باش نشوفوها في العام الجاي في الميبس حكايه هكا. Le microprocesseur 8086 contient 14 registres répartis en 4 groupes. هذا ديجا شفناها من حكينا عليه. باهي تاو باش يحكي اون برانسيب على لي ريجيستر شنو لي رول نتاعهم. بحسب ما نتصور انا انه باش نحكيو على لي ريجيستر وبعد باش نحكيو على شنو هما لي تيب دانستركسيون اللي نجمو نعملوه. واضح؟ باهي بوز ونرجع. باهي نورمالمون باش نقصو بعد نعاود السيونس نكمل مرة اخرى. سلام.